السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحقيقة لما بفكر في اللي حصل لبيومي فؤاد الأيام اللي فاتت بخاف جدا من الدنيا وغدرها. بيومي فؤاد جات له الشهرة متأخر، يعني تقدر تقول كده آخر 10 سنين ما كانش بيقعد في بيته. وعلى رأي أحمد أمين، أي عمل دلوقتي فيه مجموعة نجوم ومعاهم بيومي فؤاد تلقائي كده هتلاقي العمل ده ناجح. ومع كتر الظهور إلا إنه كان مقبول ومحبوب جدا. يعني أنا حقيقي واحد من الناس كنت بحب خفة دمه، فبيومي تقدر تقول عليه كده بقى مليونير آخر 10 سنين. فلما مرة واحدة كده بين ليلة وضحاها سيرته تبقى على كل لسان سب ولعن وكره، حتى المنتجين يلغوا تعاقداتهم معاه ويخسر كتير، فده حقيقي شيء كفيل يخلي الواحد يترعب ويخاف. بس الأكتر يخليك تصون النعمة وتحفظها وتحفظ لسانك. لكن في سؤال الحقيقة محيرني ومش لاقيله إجابة. انت عملت ايه يا بيومي عشان يحصل لك كل ده؟ ظلمت حد؟ جيت على حد؟ غلطت مع حد؟ تحس كده والله اعلم وكأنها دعوة مظلوم، او مش بتخرج زكاة مالك اللي جالك من اوسع الابواب. طبعا كل الحالات اللي احنا بنشوفها دي ده درس حقيقي لأي واحد عنده بصيرة، شيء يخليك دايما مع ربنا، لا تغلط ولا تظلم ولا تبعد عن ربك. لان زي ما احنا كلنا عارفين مفيش اي شيء مضمون في حياتنا طول ما احنا عايشين وبنتعامل وبنختبر، خصوصا لما يكون ربنا مديلك اكتر من الدعوات. وقتها لازم تعرف ان ربنا بيختبرك اختبار صعب جدا، فده امتحان يا تكون آية الناس تتحاكى بفضله عليك، يا تكون منه عبرة للأسف والناس تخاف من اللي حصل لك. فحقيقي ندعي ربنا ينور بصيرتنا ويحفظ لساننا، اللهم امين، ويجعلنا دايما آية وما يجعلناش عبرة. دمتم في رعاية الله وأمنه. سلام.